أو دعا اليوم ويترقب الإجابة خلال يوم أو يومين. الله عز وجل أعلم متى يستجيب سبحانه وتعالى. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. قالوا: كيف يعجل يا رسول الله؟ كيف يستعجل في دعائه؟ فقال صلى الله عليه وآله وسلم: يقول: دعوت ودعوت فلم أرى يستجب لي فيترك الدعاء. انتبه لتكن من هؤلاء الذين يستعجلون إجابة دعائهم. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الصحيح: إن الله ليؤخر الإجابة عن العبد لما يسمع من حسن تضرعه. يعني شخص ولده مريض فهو يقول: يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين سبحانك وبحمدك يا من تنزه عن الصاحبة والأولاد، لا إله إلا أنت، ليس لي رب غيرك، ليس لي خالق سواك، إلى من ألجأ، إلى من أذهب، وأنت الحي القيوم، اللهم اشف ولدي المريض. هذا الدعاء الجميل والمناجاة الرائعة، لو أن الله تعالى استجاب دعاءه لتوقف هذا الدعاء. لو أن الولد شفي انقطع هذا الدعاء. فرب العالمين يؤخر الإجابة يوما ويومين وثلاثة ليسمع من هذا العبد هذه المناجات، ليسمع من العبد هذه المناجات. انتبه، لا تكن قليل الإدراك وتقول: أنا مضى لي يوم ويومان وثلاثة وأنا أدعو فلم يستجب الله لي. طيب والحل؟ الحل أن توقف الدعاء؟ لا، بل الحل أن تلح أكثر فأكثر. أخلق بذي الصبر أن يحظى بحاجته ومدمن الطرق للأبواب أن يلج. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى: ومثل ذلك مثل الذي يدعو الله ولا يستجيب له، مثله في حياتنا يعني لتقريب الصورة كمثل طفل غاضبته أمه، عمل مشكلة في البيت فغضبت منه أمه فطردته خارج البيت، فأخذ هذا الصبي يطرق عليها الباب ويناديها وهي لا تستجيب له. طيب والحل؟ هل الحل لهذه المشكلة، لمشكلة طرد أمك لك، أن تهيم على وجهك في الطرقات فربما اعتدي عليك أو اختطفت أو قتلت؟ لا، ليس هذا هو الحل. الحل لأنه ليس لك مخرج ولا ملاذ إلا هذه الأم، الحل أن تديم طرق الباب، تطرق الباب مرة ثانية وتناديها، تارة تبكي وتارة ترفع صوتك وتارة تئن وتناديها: يا أماه أرجوك أتوب، لا أعمل مشكلة مرة أخرى، إلى من أذهب يا أمي، يا أمي إلى من تطرديني، وتبكي وتناديها. واعلم أن أمك رحيمة وأنك بمقدار إلحاحك قلبها يتقطع عليك. ثم قال ابن القيم: ونحن نعلم أن رحمة ربنا عز وجل أعظم من رحمة هذه الأم لولدها. النبي صلى الله عليه وآله وسلم رجع من بعض المعارك فالتفت فإذا مجموعة من السبي من نساء الكفار وأطفالهم معركة، ناس قتلى وناس سبوا وناس أسرى وناس من المسلمين جرحى وشهداء. فنظر النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى هذا السبي في حر المدينة وشدة العطش وشدة الجوع على الجميع، ليس فقط على السبي بل الجميع كان على ذلك. نظر فإذا امرأة من بين هذا السبي تطوف على الصغار، وكلما رأت طفلا رضيعا رفعته وكشفت وجهه ونظرت إليه ثم ردته إلى مكانه، وهي تطوف بينهم وثديها يكاد أن يتفجر لبنا وقلبها يكاد أن يتصدع شوقا إلى ولدها وفلذة كبدها وحبة فؤادها. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إليها وهي ترفع إليها الصبي وتطل في وجهه والعرق يتصبب منه ومنها، ثم ترده إلى مكانه وقد جف ريقها وعظم حزنها، وفجأة رأت صغيرا فرفعته فإذا هو ولدها، فضمته إلى صدرها وألقمته ثديها وتعلقت به حتى كأنما هو قطعة من جسدها. نظر النبي صلى الله عليه وسلم إليها ثم التفت إلى أصحابه وقال: أترون هذه المرأة التي تعلقت بهذا الصبي، التي أقبلت إليه مشتاقة، التي كانت تبكي، التي خالط دمعها